السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم غنتشارك معكم التقليه. نبداو على بركة الله بالصلاة على رسول الله. بسم الله. اولا عندنا التقليه مسلوقة البنات، انا كنسلقها باش تجي زوينة، نسلقها عادة كنقطعها. عندنا العطريه، بزار، خرقوم، سكينجبير، الزعفران، تحميره، الكمون، قزبر حبوب حتى هو زوين. نديرو العطريه البنات ونزيدو عليها حامضه مصيره مقطعه قشرتها، قطعيها رقيقه. عندنا القزبر والمعدنوس، عندنا الثومه، واحد نص كاس ديال الزيت البلدية، غادي نحطها تشحر شي شوية البنات بين ما دخلت معها العطريه، تدخل معها العطريه مزيان. التقليه كتشرب العطريه بعدا بوحدها، والثومه والربيع كتشربها، كتولي تعطي البنه زوينة. ملي تتشحر مزيان ندخل معاها ديك الساعة نكملوا المقادير. نزيد واحد المطيشه مشلضه مقطعه، مشلضه رقيقه، وبصله مشلضه حتى هي. نحركوهم نشحروهم مزيان حتى هما تيطيحوا شوية. صافي غادي نمرقوا عليها ونسدوا الكوكوط تطيب، نديروا عليها شوية الزيتون. راكم عارفين التقليه راه معروفة عندنا حنايا المغاربة، راه حنا معروفة عندنا التقليه، يعني راه كلشي كيعرف ليها الحمد لله. غديروا البلول على داك القياس، بحساب القياس اللي عندكم، وتسدوا عليها الطيب. ساهله ماهله كطيب، تتجي واعرة بحال تاعت العراسات البنات. هي كتبغي تسلق باش كتجي كتبقاش فيها ديك الريحة ديال التقليه، راكم عارفين. وبالصحه والراحة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.